السلام عليكم اصدقاء، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا جا انطلاقا من بعض الاصدقاء وغيكون فيديو اسطوري، ومورا غيكونوا ثلاثة ديال les vidéos. OK، ثلاثة ديال les vidéos غيكونوا مورا خصوص هذا المجال اللي هو التسويق بالعموله او affiliate program. غنوريك كيفاش انك تفتح حساب، كيفاش انك ت vérifier الحساب ديالك، كيفاش انك تضيف المعلومات البنكية باش الخلصة اللي وصلت، مثلا وصلت لك واحد 100 دولار، غدوز لك مباشرة للحساب ديالك. كيفاش انك تفتح حساب PayPal، حتى هو غندير له فيديو عليه باش انك تبقى توصل في الاموال ديالك غير في ال PayPal ديالك، ومن ال PayPal كتحولهم للبنك المغربي ديالك او اي بنك كيف ما كان. فكل ما عليك هو انك دير like، اشتراك، وتفعل زر الاشعارات باش تبقى توصل بجميع الفيديوهات ديالي، وتدعم هذا الفيديو بشي partage وشي تعليق محفز اذا عجبك الفيديو. و like هذه بلا ما نقولها لكم. اللي بغى يتواصل معايا غيجبر groupe واتساب، groupe تيليجرام، حتى هو في ال description. فقط دخل غتجبر ال user ديالي، صيفط لي اي سؤال غنحاول اني نجاوبكم. الان غندوزو مباشرة ل l'écran باش نشرح لكم الطريقة كاملة. غنبداو باول موقع معنا اللي هو Temu Affiliate Program. الصراحة الغني على التعريف. صراحة Temu Affiliate Program عنده واحد ال commission على ال affiliate الاخوان واعره. غير اذا حمل التطبيق، شي واحد غير حمل التطبيق وشرا من ديك الحساب ديالو، كتاخذ انت عليه 50 درهم يعني ديال الارباح، زائد 25% على ال commande ديالو اللي شرا. كي هادشي كامل غنشوفو هنايا. على داكشي بغيت اننا نبدا لكم Temu هو الاول، من بعد غنشوفوا المواقع الاخرى. OK، فالطريقه باش تسجل في Temu Affiliate راه سهلة الاخوان. كتمشي ل Temu Affiliate، غتجبر الرابط في ال description. اذا بغيتي انك تدخل من الرابط ديالي، كتهود كتضغط لا influencer to earn commission، كيحولك مباشرة لهاد الواجهة على هاد الشكل. هنا كتضغط لا apply، كدير الايميل ديالك، من بعد كدير الكود اللي كيصردوا لك في الايميل، كدير ال password وكتدخل مباشرة للحساب ديالك عادي بدون مشاكل الاخوة. كي كتطلع لك الواجهة على هذا الشكل. بالنسبة للناس اللي في عندهم غير الهاتف، غنخلي لكم واحد الكود. كتمشي لل barre de recherche، كتحط ديك الكود، هذاك الكود كيحولك مباشرة لهذه الواجهة ديال barre de recherche. OK، يعني هذه الواجهة ديال ال affiliate link ديالك باش كتجبر ال affiliate وال influenceur وال item اللي كتعمل وال invite، يعني الروابط ديالك كاملة كتجبرها في ديك ملي كتدخل ديك الكود كيطلع لك على هذا الشكل هذا كامل. OK، فالمهم نبداو. اول حاجة اللي عندنا هو ال affiliate. هذا هو ال affiliate link. كما قلت لكم، هي غير اذا شي واحد télécharge التطبيق يعني كتاخذ عليه 50 درهم. غير هاد 50 درهم، مثلا اذا télécharge التطبيق وما شراش في المدة ديال شهر، راه كتحيد لك هاد المده، هاد ال commission ما كتبقاش. OK، يعني ماشي دائما كتبقى لك، ضروري خصو يشري في ديك 30 يوم، OK، باش كتاخذ هاد 50 درهم. كاين الروابط هنا. هذا هو الكوبونات ديالك اللي كتبارطاجيهم مع الناس. هذا هو الكوبون، هذا هو الرابط ديال الاحاله، OK، ديال ال affiliate. وهذا الرابط ديال هذا الكود ديال، يعني اذا دخل شي واحد هذا الكود هذا واشترى شي item من ديك الكود ديالك، راه كتاخذ عليه commission. OK، وهذا الرابط اذا حملت تطبيق شي واحد ودخل المعلومات ديالو وشرا، راه كتاخذ 50 درهم زائد 25%. OK، يعني هذا هو الكود اللي غنحتاجو حاليا. هذا ديال 30%. هذا الكود باش تبارطاجي مع الاصدقاء عندك تخفيض ديال 30%، حتى كتاخذ عليهم commission، واحد ال commission اللي قليله. OK، المهم الطريقة راها بسيطة كما قلت لكم ديال التسجيل. بالنسبة لل withdraw، اذا بغيتي انك دير ال withdraw، عندك جوج ديال الطرق: يا اما تحول الفلوس ديالك للكريديت ديال Temu كتشري بهم، ولا كتحولهم PayPal. كتجي كتضغط له withdraw. هنا ال minimum خصك 150 درهم باش دير ال withdraw، 150 درهم باش كتكمل ال minimum ديال ال withdraw وكتحولها مباشرة للحساب ديالك. OK، انا راه déjà حولت 150 درهم في 150 درهم، راه عندي في الحساب ديالي، غنوريها لكم دابا شويه. كاين حتى هنا عندنا ال pending. هذه كيكون، هذه هي اللي قلت لكم الاخوان، ملي كتيليشارجي واحد التطبيق كيتسجل، كتطلع لك 50 درهم هنا في pending. اذا ما اشتراش في ديك 30 يوم، ها هي 30 يوم، راه كتمشي لك هاد 50 درهم ما كتبقاش. OK، يعني من بعد كتحول، مثلا اذا اشترى راه كتحول اوتوماتيك الحساب ديالك، يمكن انك دير لا withdraw. الحاجة اللي مهمة عندنا في هذا الفيديو كامل هو ال influenceur. ال influenceur هو شنو؟ كيكون عندك حساب تيك توك ولا حساب انستغرام ولا حساب يوتيوب. فانا عندي هذا الحساب هذا ربطه بالقناة ديالي الرسميه، هاي اللوغو ديال القناة الاخوة اليوتيوب. عطاوني تقريبا 150 درهم حيت ما عنديش فيديوهات بزاف. خصك على الاقل باش تقبل في Temu Affiliate Program ديال influenceur، خصك يكون عندك على الاقل 10 ديال les posts في اخر شهر. يعني اخر شهر يكون عندك على الاقل 10 ديال les posts ولا 10 ديال les vidéos، تيك توك، انستغرام ولا في يوتيوب، في اي plateforme. OK، والمشتركين عندك ما بين 1000 حتى ل 3000. OK، يعني وقيلا تيك توك فيها 1000، انستغرام فيها شي 3000 تيكون عندك متابعين، ويوتيوب واقيلا في شي 1000. OK، يعني هادشي اللي كنت عارف، حيت ما بقاش كطلع لي هنايا. وملي بغيت انني نجرب بحساب اخر ما بغاش يدخلني، حيت ال IP ديالي يعني فيه الحسابات راه بزاف، فهمتوا؟ فكنصحكم انكم ما تفتحوش في نفس ال IP بزاف ديال الحسابات. كاين كما قلت لكم، هذا هو ال link، هذا هو ال link ديالك كتبارطاجيوه مع الناس. هذا هو الكود. هنايا كاين ال camping. هذا ال camping اخوان، اذا كنت انت كدير شي فيديو، مثلا شريتي شي منتجات وعجبوك ديك المنتجات، اولا كتمشي للتيك توك ولا انستغرام كتحاول تقلب على شي منتجات عندهم نفس العلاقة بهذا ال camping هذا، كتعدل الفيديو، كتبارطاجيه في يوتيوب، okay، من بعد في تيك توك، من بعد كتجي كتضغط لا join to earn، كتحط الرابط ديال ديك الفيديو اللي كتحطو، صافي راه كيدوز واحد المدة كيتقبل. انا الصراحة حطيت تقريبا اكثر من اربعة ديال من خمسة ديال les posts، وثلاثة reject، وباقي لي جوج في ال review، باقي ما تقبلوش. ما عرفتش المشكل مناش، واش الفيديو ما كيكونش هكاك ولا شي حاجة في هذا القيمه، حيت الفيديوهات اللي كندير في الانستغرام، في يوتيوب، يعني ما كيكونوش شورتات، يعني اغلبية كيكونوا فيديوهات طوال. بالنسبة لتيك توك، عندي حساب تيك توك وربطه بال affiliate ديال تيمو، كنزل عادي الفيديو، كنزلو في البلاصة كيتقبل، فهمتي؟ ما عرفت المشكل واش كاين غير في يوتيوب ولا لا. غنحاول اني نقلب على المشكل ونبارطاجيه معكم. عندنا الحاجة الثالثة اللي هي ال hot item. هاد ال hot item، هنايا كاينه بعض les items كتبارطاجيهم كتاخذ هاد ال reward. مثلا هاد السبادري هذا 139 درهم بالنسبة للناس جداد، okay، ها هي exclusive deal، يعني الناس جداد. يعني انت ممكن ان اذا كنتي ماشي جديد راه طيح لك 150 درهم. اذا بغيتي انك طيح لك بهاد 130 ولا 140 درهم، حاول انك تمسح ال data ديال تيمو وتعاود account جديد. المهم عندنا هاد الثمن ديالها هو هذا، وهذا هو ال commission اللي غتربح عليه اذا شراها من ديك الرابط ديالك وكان اول مره، okay. فالمهم مثلا عجبك هذا المنتج هذا، بغيتي انك تروج له، كتضغط la share هنا، كتبر هذا النص هذا، كدير له copie، كتمشي لل traduction ولا كتمشي لشات GPT، كتقول له شوف بغيت هذا النص هذا تحولوا لي النص احترافي تسويقي، كيحول لك في اقل من 5 ديال الثواني كيكون تحول لك هذا النص العربية ولا اي لغة بغيتيها، okay. من بعد كتبرو، كتبارطاجي في الجروبات ولا مع ال community اللي عندك. مثلا بغيتي شي منتج، مثلا انت كنتي كتدور في انستغرام هنايا ولا في تيمو عفوا، كتسركل هنا وعجبك شي produit، بغيتي انك تاخذ هذاك ال produit هذاك تروج له. كي مثلا نقولوا على سبيل المثال عندنا هاد ال disque هذا، غنضغطوا عليه لهذا الشكل، كتجي لهاد البلاصة هادي ديال الشراء هي كما كتشوفوها، كتضغط عليها. شوية عندي ال connexion عيان، ما عرفتش واش كلشي ولا لا صراحه، anyway والله الا كتعصب. المهم كتضغط عليها بحال هاد الشكل، كتجي كدير copie، كترجع لتيمو affiliate program ديالك، كتجي convert link، كتحط ال link ديالك هنا، كتضغط لا get item link، صافي هذا هو ال link ديال ال affiliate اللي غتبارطاجي مع الناس باش كتاخذ عليه commission. كتضغط له copie، كتبارطاجي مع الناس، okay. مثلا بغيتي تشوف المنتجات اللي كيتباعوا بزاف وتعمل عليهم فيديو او تحط عليهم review ديالك، كتجي ال top selling ولا best selling هنا كتختار واش 14 يوم ولا 30 يوم ولا 14 ولا 7 ايام. حنا نخليوها في 30 يوم، يعني الناس اللي كيشريو من تيمو بزاف. فانا كنشوف هاد الطابليت هادي، هاد التليفون هاد ديال الريح، اذا كنتي مسافر تفشت لك الرويضه راه كتحتاج بزاف هادي، كنت déjà بارطاجيتها مع الناس، الناس خداوها عن تجربه مزيانه. كاين هاد ال data show، كاين هاد الكاميرا، كاين هاد الكارطة. المهم هادو هما top selling، يعني المنتجات اللي كيتباعوا بزاف. فانا كنصحكم تبقاو تجيو دائما ال best selling item هنا وتشوف المنتج اللي غيعجبك. المنتج اللي غيعجبك هنا، مثلا شفتي غيتمشى لك ومطلوب في السوق، حاول انك تخصص في واحد ال catégorie، يا التكنولوجيا يا ال gadget، يعني الادوات ديال المنزل، يا المهم شي حاجة ديال اللبس، شي حاجة بحال هيدا. حاول انك تخصص في واحد المجال، من بعد ملي يكبر ال community ديالك عاد حاول انك تخصص في المجالات كاملين، okay. فكتاخذ اي منتج كما قلت لكم، كتضغط عليه كيتفتح في النافذة جديده، كتجي لهذا السهم هذا، كتضغط عليه بهذا الشكل، كدير copy ال link، كتجي ال affiliate convert link، كتحط ال link هنا، paste get item link، صافي كتضغط la copie، كتحصل على النص ديال النص التسويقي زائد الرابط ديال ال affiliate اللي غتبارطاجيه مع الناس، okay. كاينه الحاجة الاخريه اللي عندنا هو هذا ال invite affiliate، كتضغط عليه بحال هذا الشكل، كيحولك مباشرة لل invite affiliate. هذا ال invite affiliate الاخوان شنو هو؟ هو اللي هضرنا عليه في ال influencer. مثلا انت بارطاجيتي هذا الرابط هذا مع الاصدقاء ديالك، تسجل شي واحد في affiliate، راه كتحسب لك هنا، ولكن راه ما غيدوزلكش من الهوند للحساب ديالك حتى هاد الصديق اللي انفيتيتيه يتسجل حتى هو في ال influencer، ربط الحساب ديالو ويتقبل ويكون كيبارطاجي الفيديوهات مع الناس، وديك الناس اللي معاه يشريو من التطبيق ديال تيمو، عاد كتحول لك هاد ال commission اللي عندك هنا، كتحول لك في هاد البلاصة هادي. فانا بالنسبة للمحتوى ديالي اللي داير في القناة هو مغربي، فالناس ما كتشريش بزاف في ال affiliate. ولكن المحتوى عندي اجنبي. بغيت انني نظهر المحتوى الاجنبي ديالي اخويا باش ما يتضربناش. ومهم بغيتي انك تخدم محتوى اجنبي راه ساهل، كتبدل غير كتخدم بال VPN ولا بشي RDP. okay، هادشي هذا خصو فيديو باش الناس تفهم. الناس اللي فاهمه تخدم، وان شاء الله تناو فيديو غنوريكم كيفاش انكم تخدموا. فانا عندي في ال affiliate invite تقريبا 10000 درهم، ولكن ما استفدت منها حتى شي حاجه. علاش؟ حيت الناس ما مسجلاش بالحسابات ديالها. مثلا مسجله بحساب تيك توك ولا انستغرام ولا يوتيوب، ما مسجلاش، يعني ما مسجليش هنا. okay، فقط دخلوا من الرابط ديالي وصافي. okay، عندي في ال hold هنايا 208 و 2233، وال total كامل تقريبا واحد 10000 درهم هنا. okay، يعني المهم هذه الناس اللي باغا انها تخدم عليها خصها تجيب ناس يكون حقيقيين اللي غيخدموا وغي partager الرابط ديالهم وغيتسجلوا في ال influenceur، يربطوا القنوات ديالهم باش كيعطيهم ديك ال commission. okay، يعني كانت هذه هي الشرح ديال ال affiliate program تيمو كامل. كنتمنى انني كنت توفقت في الشرح ديال هذا التطبيق هذا ولا هذا ال affiliate هذا. فاذا عجبك الفيديو ما تنساش انك ت partager مع الناس وتخلي تعليق محفز وتشترك في القناة وتفعل زر الاشعارات. جايين فيديوهات من هنا لقدام ان شاء الله غيكونوا واعرين بالنسبة للربح، بالنسبة لاي حاجة ان شاء الله غنحاول انني ن partager معكم. الحاجة اللي كنعرفها كنحاول انني نشاركها معكم، لا اقل ولا اكثر. فما تقولوش. فما تقولوش علينا ب like، اشتراك وتعليق محفز. تهلاو، نتلاقاو في فيديو قادم.